بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم حبايبنا الكرام في لقاء متجدد مع حضراتكم. نحاول نطرح فيه موضوع، نحاول نتكلم فيه في حاجة تنفعنا كلنا، وبنركز دايما على الأمور اللي تنفعنا في حياتنا. النهارده هنتكلم على قصة جت في بعض الكتب زي كليلة ودمنة عن الفيلسوف بيدبة، وقاعد بيحكي قصة للملك. قال له: كان في من كان قبلنا 4 نفر، في 4 من الناس خرجوا مع بعض في سفر فأصابهم الجهد والإعياء، وأصبح الموضوع بالنسبة لهم صعب جدا. كانوا ال4 دولت، واحد فيهم ابن ملك، والتاني ابن تاجر، والتالت ابن شريف من الأشراف فيمتاز بالجمال، كان ما شاء الله شاب وسيم جدا، والرابع ابن عامل من العمال أو أكار زي ما بيقولوا عليه. يعني ال4 دولت ومسافرين مع بعض لحد ما خلص الزاد والزواد والراحلة، وأصبح عندهم الموضوع صعب جدا، فوصلوا إلى بلد تسمى مطرون. وهناك لما وصلوا على أطراف البلدة قعدوا مع بعض واتفقوا، قالوا دلوقتي إحنا 4، فالمفروض إن كل واحد فينا في يوم يخرج يجيب أكل للباقيين مع بعض ونعيش حياتنا. ده النظام الاجتماعي. فأول يوم خرج الولد اللي هو ابن العامل أو ابن الأكار، فنزل السوق، قال لهم: يا جماعة إيه اللي هنا ممكن يتعمل؟ فقالوا له: أفضل حاجة ممكن تعملها، لأن ديت هي عماد الشغل بتاعنا كله، ان انت تجمع الحطب وتبيعه. فقعد طول النهار يجمع الحطب ويمشي في الغابه ويمشي كده ويمشي كده لحد ما جمع حطب كتير جدا، وراح باعه للناس، فباعه بدرهم او بدينار. مش هنختلف قوي، مش هنقف قوي مع الارقام، لكن باعه مثلا بدينار. ورجع وكتب على الحائط بتاع المدينه: اذا اجهدت بدنك جدا فتكون النتيجة أن تحصل على دينار. رجع ليهم بالدينار دوت، وجابوا أكل وناموا، وصحيوا تاني يوم عاوزين برضو نفس الفلوس وعايزين يعملوا حاجات تانية. فقالوا لمين؟ قالوا لابن الشريف اللي هو كان يمتاز بالجمال، شاب يمتاز بالجمال. ودلوقتي سبحان الله، يعني ممكن يكون الجمال ده نعمة أو نقمة. المهم حضراتكم، اول ما دخل على المدينه كده قال له: انا اصلا مش متعود اعمل حاجه، انا على طول خدم وحشم وبتاع، هعمل ايه؟ فقال: انا خلاص هسيبهم وامشي وابقى لوحدي. وبعدين من التعب نام كده على شجره، وقال: انا هنام واستنى. فاحد الرسامين المشهورين عدى، شافه، شاف جماله وسمته، انه يبان عليه سمت ان هو ابن ناس يعني، وان هو ما شاء الله عليه. فيعمل ايه؟ فقال له: ايه رايك ارسمك واديك 500 دينار؟ طبعا فرح جدا، خدوا واكلوا وشربوا كل حاجه، وخدوا المرسم بتاعه وصوروا. وبعدين قال له: اتفضل. اداله ال 500 دينار. رجع للناس وهو ماشي، رجع لقى الحائط بتاع المدينه كتب عليه: الجمال يمكنك من ان تربح 500 دينار. طيب، جه بعد كده اليوم اللي بعده صرفوا الفلوس اللي معاهم وكذا، وبعد كام يوم مثلا رجع الدور جه على مين؟ على ابن التاجر. ابن التاجر راح للبلد ونزل البلد. اول ما نزل اعمل ايه؟ درس السوق، شاف الوضع ماشي ازاي، فلقى سفينه محمله بالبضائع جايه من بلد تاني. فراح للتجار وحاول يسمع منهم الوضع. لقى التجار بيتفقوا على صاحب السفينه، قالوا: احنا هنسيب صاحب السفينه، مش هنشتري منه حاجه خالص، وبعدين نيجي نستنى لاخر يوم، واخر يوم البضاعه هتكسد وهتبوظ منه، ناخدها منه باقل الاسعار. سمع الكلام ده، راح لصاحب السفينه قال له: بص، انا هشتري منك اللي كل على السفينه ده، بس اجل، يعني هشتري منك مثلا ب100,000 دينار وهديهم لك بس لما ابيع. صاحب السفينه سمعه، قال له: اوكي. وقال له: انا هاخد السفينه دي ابيعها في بلد تاني. واشاع بين التجار ان هو هياخد السفينه ويتحرك. جم التجار عليه، جريوا عليه: ازاي انت هتاخد السفينه؟ احنا محتاجين البضاعه اللي عليها. وزادوه 50,000 دينار وادوه، فرجع لاصحابه ب50,000 دينار. رجع ليهم، صرفوا الفلوس وقعدوا فتره وكذا وكذا وكذا. وجه الدور على ابن الملك. ابن الملك راح وقف على ابواب المدينه، ما عملش اي حاجه، وقف بس. قال لهم: انا مش هعمل اي حاجه. يشاء القدر ان الملك يموت وما يكونش ليه اي وريث وما يكونش ليه اي حد. في بعض القصص، يعني الروايات في القصه بتقول ان هو كانوا معديين بجنازه الملك، هو وقف، قالوا له: انت ازاي لازم تنحني لجنازه الملك؟ قال لهم: انا ما انحنيش، انا ابن ملك، انا كذا. وعافر معاهم يعني. خدوه على السجن. تاني يوم قعدوا مين اللي هيبقى الملك، فافتكر واحد فيهم، قالوا: ده احنا شفنا واحد شكله ابن ملوك فعلا وابن ناس كويسه، ما نسمعه. بيسمعوه. قال لهم: انا ابن الملك الفلاني، واخويا اغتصب الحكم واضطريت ان انا اسيب البلد وامشي، فانا ملك ابن ملك. فقالوا له: فعلا احنا عارفين مملكتك وعارفين قصتك، تعالى وكن انت الملك علينا. فاصبح ملك، بعت لاصحابه واغدق عليهم بالهدايا والعطايا، واصبحوا هم كده. قعدوا يتكلموا مع بعض. ابن العامل اشتغل، وكل اللي عمله دينار بالجد والاجتهاد. الشريف ما كانش عنده اي حاجه عملها، او ابن الشريف ما كانش عنده اي حاجه عملها، وخد 500 دينار. التاجر ما عملش حاجه غير بذكائه وعقله، وكتب على سور المدينه بالمناسبه: بالعقل تنال 50,000 دينار. ابن الملك بقى قال: بالقضاء والقدر تنال كل ذلك. هي دي الرسالة اللي عايز اوصلها لحضرتك. القصة فيها فوائد كتير وممكن تتفق او تختلف، بس اللي انا عايز اقوله لحضرتك ان لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا. انت تعمل اللي عليك، وفي الاخر ربنا سبحانه وتعالى هيأتيك بما هو مقدر لك. ان الله قد خلق الخلق وقدر اقدارهم قبل خلق ادم ب50,000 سنة. اعمل اللي عليك
وثق تماما ان قدر الله هيجي لك، والخير اللي ربنا سبحانه وتعالى عينه لك هيجي لك، بغض النظر انت فهمت ده خير ولا لا، ادركت هو خير ولا شر ليك. لان ربنا سبحانه وتعالى في عباد افقرهم لمصلحتهم واغناهم لمصلحتهم، اعطاهم لمصلحتهم، منعهم لمصلحتهم، منحهم لمصلحتهم، لانه سبحانه وتعالى هو وحده هو الذي عنده كل شيء، ومقاليد السماوات والارض بيديه، هو اللي عارف مصلحتك سبحانه وتعالى. اللهم انا نقر لك بالوحدانيه ونشهد انك الله وحدك لا شريك لك، وراضين بقضائك وقدرك يا رب. ان شاء الله نشوفكم في لقاء تاني. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ايه ده لسه ما اشتركتوش؟ جماعه اشتركوا في القناه، اشتركوا، وان شاء الله هتلاقوا كل مفيد، وهتلاقوا كل حاجه تعجبكم ان شاء الله. اوعدكم مش هتندموا. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.